كنا بعد ما نتجوز من زمان كل واحد في سنينه. أنا بعد من 76 كنت أول مخيم حباية عم بدخل شارك فيه. حباية كتبت له هيك كثير من الناس بتمشيته بالبرنامج أغنية كتبت خصيصا لأبو زيد. كتبت أغنية ولحنها خيي دولة وجوزة الحركة سجلناها بالاستديو وزعناها بالاستديو غسان بكيش نهار. هلا بنسمعها أكيد بعد ما نطلع على الكلمات ومعلوم منها شوي بنشارك كلنا فيها على السرية بدنا نحطه سجين سجين. بونا يا بونا يا بونا فيك الكل موعود نفع الحب اللي قلبك كل يوم موجود علينا لما تضل بقلوب بتحتل وانت لما تفل بتضلك موجود. بونا يا بونا يا بونا يا بونا يا بونا بغنينا بكلماتك تغمرنا بمحفاتك واطبع بصماتك عجبني الاسود نحن الاسود اكيد. بونا يا بونا بالفكر والقلب موجود انسحروا زوارك بروح افكارك انتشرت اخبارك قطعت كل حدود. بونا يا بونا بالفكر والقلب موجود سما تناديلك سرارك تحكيلك الدنيا تغنيلك